بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين ثم أما بعد. إذا كملوا الفيديو ديالنا قلنا غناخدو مثال آخر. شنو المثال الأول باش نعرفو واش الخاصية اللي كنديرو هنايا ديما خدامة ولا لا. واخا ناخدو المثال الثاني. Donc la limite x tend vers plus l'infini de ln de x ناخدو مثلا x moins 3 sur x à la puissance 2 plus 5x. داكوغ ناخدو المثال هذا. اش كنديرو؟ قلنا دابور غنشدو هاد العجب هذا اللي هو بليس انفيني نعوضو فين داخل الان. حنا عوضناه، هذا شحال يعطينا؟ بليس انفيني، حين داخل الان كاين بليس انفيني، دونك الان بليس انفيني سي بليس انفيني. تري بيان. هذا ناخدو لو بلو هو دوغري يعطينا اكس كاري بليس انفيني سي بليس انفيني، دونك سي اون فورم انديتيرميني. تري بيان. شنو قلنا في لوتر اكزومبل؟ قلنا غنطبقو الخاصية a sur c égale a sur b fois b sur c. شكون هو b؟ هو داخل الان. b عندنا في التمرين هو اش؟ هو x moins 3. دونك هذا égal la limite x tend vers plus infini de quoi؟ de ln de x moins 3 sur x moins 3 fois x moins 3 sur x carré plus 5x. d'accord. اذا هذا هو صوفينا الشروط باش نطبقوا لا ليميت. الشرط الاول لداخل شنو كاين؟ كاين عندنا بلس انفيني. الشرط الثاني اللي كاين هنا متفقين؟ دونك الا تحققوا اللي كاين هنا دونك هذا كله شحال كيساوي؟ كيساوي 0 بلس، شي كله كيساوي 0 بلس. هذا اش غنديروا ليه؟ غنديروا ليه بلي هو دوغري سي بلي هو دوغري، حيت بلي هو دوغري سي بلي هو دوغري سي اكس على اكس كاري هي 1 على اكس، دونك سي 0. Donc 0 fois 0 c'est 0. On dit le quart qui m'a donné car la limite lorsque x tend vers plus infini de ln de x moins 3 sur x moins 3 égale la limite t tend vers نسميو t تولي ln de t على t. اش كنحطو هنا؟ هداكشي اللي لقينا داخل ln لقينا قبيله plus infini، donc c'est 0. نفس الشيء الاخرى la limite x tend vers plus infini x moins 3 sur x carré plus 5x, ناخدو le plus haut degré, d'accord, plus l'infini de x sur x carré égale limite x tend vers plus l'infini de 1 sur x égale ولا بد ندير المراحل عافاك. داكوغ. الوغ هنا كاينه واحد لا غومارك مهمه بزاف كاع شفناها. اذا امتى عندي الحق نطبق الخاصيه؟ هادشي مهم عافاك ردوا لي البال. كنطبقوا الخاصيه a sur c égale a sur b fois b sur c. الا لاحظتوا المثال الاول هذا شكون هو؟ هذا هو بي. داكوغ. هذا شكون هو سي؟ واخا شوفوا المثال الثاني، هذا هو بي وهذا هو سي. هاد لي زيكزومبل راه ما كيتعاودوش. باش نجر لكم الانتباه ديالكم. الا شفتوا هنا الاس ديال الداخل هنا شحال عندنا اس؟ هنا واحد، هنا واحد، يعني الدوغري ديال بي الفوقاني كيساوي الدوغري ديال التحتاني هو سي. اش من دوغري عندنا؟ واحد من دوغري جوج. دوك نطبقوا القضيه هذه اذا كان الدوغري ديال داخل الان اصغر من او يساوي الدوغري ديال سي. ردوا لها مزيان الله يرضي عليكم. اذا كان ا سور سي عندنا الدوغري ديال داخل الان صغر من او يساوي الدوغري ديال سي، كنطبقوا الحاله هذه. دونك اذا كان الدوغري دو بي اصغر من او يساوي الدوغري دو بي. اذا المثال اللي جاي من مورا هذا غنشوفوا اذا كان الدوغري ديال بي اكبر من الدوغري ديال سي. داكوغ. إذا نشوفوا مثال آخر. نشوفوا إذا كان الدوغري ديال بي كبر من الدوغري ديال سي، يعني في هاد الحالة هادي حنا باقيين خدامين المشكل إلا كان فورم انديتيرميني كان بليس انفيني. داكوغ. غنشوفوا سي الدوغري دو بي أكبر قطعا من الدوغري دو سي. ألوغ في هاد الحالة هادي كنمشي نديرو كوريكسيون. شنو هي الكوريكسيون؟ يعني هاد لو تروك ديال اللي درنا a sur c égale a sur b fois b sur c ما خدامش نهائيا. امتى كيصدق لينا هذا؟ الا شتي الدوغري ديال بي صغر من او يساوي الدوغري ديال سي. ولكن الا كان عندنا الدوغري ديال بي كما كتشوفوا هنا الدوغري ديال بي كبر من الدوغري ديال سي، اش غنديرو؟ كنديرو كوريكسيون. ناخذ مثال. ولا قبل المثال شنو الكوريكسيون؟ المراحل اللي خاصك تحترمها. اول حاجه خاصك دير فاكتوريزاسيون تعميل par le plus haut degré. صافي بار بلو دوغري. مي كدير الفاكتوريزاسيون هنا كنحتاج واحد الخاصيه مهمه شفناها لوطخ فوا،
هاد الان دو ا نطبقو الان دو ا فوا بي. من موراها نطبقو الخاصية ديال الان دو اكس على بيسونس الفا. من موراها كنجيو كنطبقو الخاصية ديالاش الان ا سور سي ايكال ا سور بي فوا بي سور سي. لاحظتو فين كاين الخاصية ديالنا، يعني ملي تكون الدوغري دو بي كبر من الدوغري دو سي نطبقو هاد المراحل بوحدة بوحدة بهاد الترتيب هذا. إن فوا تطبقها كترجع لك الحالة العادية. ناخدو مثال باش تفهموني اش كنقول. عندنا مثلا ليميت x tend vers plus infini ln de x3 avec x4 plus 6x sur x à la puissance 3 moins 2. داكوغ، اجي نشوفو هنا اش يوقع. واخا الوغ هنا اش كنلاحظو هنايا؟ اول حاجه il faut remplacer قبل ما نلاحظو. هنا الداخل سي بلس انفيني، وقلنا اذا كان داخل الان بلس انفيني دونك الريبونس سي بلس انفيني. هنا كناخدو بلي او دوغري دونك سي سا دون بلس انفيني فورم انديتيرميني. يعني اول حاجه كتلاحظها خصك تشوفها بعينيك واش فعلا نيت عندك الدوغري دو بي اصغر من او يساوي الدوغري دو سي، ou bien عندك الدوغري دو vous avez le degré de B plus grand que strictement le degré de C. Alors شنو عندنا في هاد الحالة هادي؟ كنلاحظو عندنا هنا لا بيسونس إلي 4، هنا لا بيسونس سي 3. البيسونس هادي كبر من هادي، دونك منقدروش نديرو الخاصية ديال أ سور سي. دونك عندنا هنا 4 وهنا 3، دونك منقدروش نديرو مباشرة هادي، خاصنا نقادوها تنقادو هادي عاد باش نطبقو أ سور سي إيكال أ فوا سور بي فوا بي سور سي. ألوغ كيفاش نقادوها؟ هادو المراحل باش تتقادا. إذا المرحلة الأولى فاكتوريز التعميد بأكبر أس داخل الآلان. صافي متفقين؟ غنبداو لا ليميت اكس طون فيغ بلس انفيني ديالاش الان دو كوا. اشنو قلنا؟ فاكتوريزاسيون باغ لو بلو دوغري. على باش تكون اكبر اس هنا اكس اس 4 غنعمل به اكس اس 4 عامل. شحال غتبقى عندنا هنا؟ 1 زائد 6 على اكس اس 3. متفقين؟ سور اكس كوب موان 2. هذا ما كنفرقش لي من الناس دابا حتى الاخر. الو حنا عملنا بالبلو دوغري، من بعد اش كنديرو؟ كنطبقو هاد الخاصيه. هذا كيفاش داير؟ ستريكتومون بوزيتيف، يعني كان عندي الضرب واحد بين موجب لوطخ يكون موجب تا هو قطعا. الو هذا كيفاش داير؟ ستريكتومون بوزيتيف، دونك هذا تا هو يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك اكس طون فيغ بلس انفيني ديالاش هذه شناهي؟ الان دو ا فوا بي. شنو قلنا عليها؟ هي الان دو ا هي الان دو اكس على بيسونس 4 بلس الان دو 1 plus 6 sur x cube, d'accord, sur x cube moins 2. Très bien. Alors طبقنا الخاصية. دابا نوصلو الحالة الثالثة. شنو الحالة الثالثة؟ هاد الخاصية هادي. اشنو قلنا هاد الخاصية لوطخ فوا؟ قلنا هادي فيها جوج حالات، إما غتساوي ألفا الان دو إكس، أو بيان غتساوي ألفا الان دو موان إكس. ممكن ترجعو الفيديو السابق. واخا؟ الوغ ما فيها باس نذكركم بها، ما كاين حتى شي مشكل. إمتى غتساوي ألفا الان دو إكس؟ إذا كان هاد ألفا أول حاجة إلي امبير كنهبطو لا بيسونس ما كاينش مشكل. مي المشكل فين كاين؟ إذا كان ألفا بير. إذا كان بير تنشوف إكس واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. كان بوزيتيف الان دو إكس، كان نيجاتيف الان دو موان إكس. ألو نشوفو هنا كومي لا بيسونس. غنحاول نعطيكم مثال فيه تكون إكس ألفا بير و إكس نيجاتيف. ألو كي يدير هذا بير. ألو حيت بير خاص ولا بد باش نشوفو هذا كيفاش داير، واش موجب ولا سالب. دونك اكس كيفاش داير؟ موجب ولا سالب؟ بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. علاش بوزيتيف؟ حيت اكس طون فيغ بلس انفيني. داكوغ. دونك هنا غنهبط لا بيسونس، ما عندي حتى شي مشكل. دونك ايغال لا ليميت اكس طون فيغ بلس انفيني دو كوا؟ دو 4 الان دو اكس، وغنفرق هاد الجوج، هذا على هذا هذا على هذا، سور اكس كوب موان 2 بلس الان دو 1 بلس 6 سور اكس كوب سور اكس كوب موان 2. كي غايقولوا مسيو عفاك بغا نعرف علاش فرقتي. هي سؤال جد مهم. فرقنا لان هذه الا عوضتي التعويض ديالو غيساوي زيرو. دابا هذا غيتولي كله غيساوي لينا زيرو. هذا ما كاينلاش بقى مزاحه من هنا. داكوغ. فرقناهم حيت هذا كيساوي زيرو. اجي نشوف علاش كيساوي زيرو. الوغ سي اون رومبلاس لانفيني 6 سور لانفيني هو زيرو، تبقى عندنا واحد. الا ندير واحد شحال هو؟ زيرو. الوغ زيرو على لانفيني سي زيرو. داكوغ. عقلوا على هادي مزيان، راه بزاف كيدوخ لي فيها. زيرو سور لانفيني سي زيرو. الوغ هنا اش لاحظتوا؟ ولا عندنا الدوغري دو بي اصغر من الدوغري دو سي، يعني رجعنا للحاله البدائيه ديالنا الاولى. الدوغري دو بي اصغر من الدوغري دو سي. ملي تكون الدوغري ديال بي اصغر من الدوغري دو سي كتبقى الخاصيه. اش غنمشي نديرو دابا هنا؟ غنديرو ا سور سي. هذا هو ا سور سي. غتولي لا ليميت اكس طون فيغ بلس انفيني دو كوا؟ 4 الان دو اكس سور اكس فوا اكس كوب موان 2 سور اكس. وهذا بيان سور غنكتبوه حتى للاخر ونعوضوه. ما تعوضوش هادو تخليوه، اما كنعوضو كلشي في دقه واحده ولا والو.
داكوغ. الوغ شنو عندنا هنا؟ هذا هو، هذا سي زيرو، هذا بلي هو دوغري. الوغ شنو عندنا هنايا؟ ln دو اكس سور اكس اش غتولي عندنا؟ طبقنا الخاصية ديال دوغري دو بي أصغر من دوغري دو سي. الوغ اكس باردون خطأنا هنايا، غتولي هنا اكس سور اكس au cube moins 2. داكوغ. a sur c a sur b fois b sur c. داكوغ. دونك هذا زيرو بيان سور خطأنا هنا. الوغ في اكس sur اكس كوب هذا توا زيرو، هذا توا زيرو إيكال زيرو. وندير واحد كار هنا. توجور il faut écrire pourquoi. Donc la limite x tend vers plus infini de ln de x sur x égale à 0. هذا علاش égale à 0؟ حيت استوفى جوج شروط. حيت الداخل كيساوي بليس انفيني واللي كاين هنا كاين هنا. الشرط الثاني ولا الثانية ليميت x tend vers plus infini x على x au cube moins 2 égale la limite x tend vers plus infini x على x au cube égale تديرو بحال عفاك x tend vers plus infini de 1 sur x carré égale à 0. D'accord. والأخرى شحال؟ limite x tend vers plus infini de ln de 1 plus 6 sur x cube. هذا سي 0 تبقى عندنا ln de 1 égale à 0. داكوغ. هذا شحال؟ بليس انفيني. الوغ ناخدو مثال اخر باش نشوفو القضيه اللي قلنا ديال الفا ونكملو الفيديو القادم ان شاء الله. الوغ مثال اخر هو عندنا مثلا ليميت اكس طونفير موال انفيني. باش نستافدو ln دو اكس لا بيسونس شحال بغيتو هنا نديرو 6 على 2 موان 3 سور اكس لا بيسونس نديرو 1 بلس 1. داكوغ. اول حاجه اش كنديرو سيل فو بلي il faut remplacer عفاك. لوغسكون رومبلاس هنا موان لانفيني هنا او كاري بلس انفيني داخل ان سي بلس انفيني دونك الجواب هو بلس انفيني. هنا سي موان لانفيني فورم انديتيرميني. واخا. الوغ كنشوفو بعينينا دوغري دو بي مع دوغري دو سي. شحال دوغري ديال بي عندنا هنا؟ جوج. دوغري دو سي كنلاحظ بان الدوغري دو بي اكبر قطعه من دوغري دو سي. الوغ قلنا ملي يكون دوغري ديال بي كبر من دوغري دو سي ها المراحل اللي خصها دار. اول حاجه il faut factoriser par le plus haut degré. شكون لو بلو هو دوغري لداخل؟ سي اكس كاري. نمشي نعملو به لا ليميت اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اش؟ ln de x carré facteur 1 moins 3 sur x carré. D'accord. sur x plus 1. دونك شنو درنا؟ عملنا باكبر اس. ندوزو المرحله الثانيه il faut appliquer de la propriété. هي شحال؟ غتولي عندنا égal limite x tend vers moins l'infini ديال اش؟ هادي ln de a fois b هي ln de a plus ln de b 1 moins 3 sur x carré sur x plus 1. طبقنا هاد الخاصيه هادي. حنا فهاد الخاصيه هادي، هاد الخاصيه ردو مع البال. الله يرضي عليكم ردو معاها البال. الله يسر عليكم. راه ماشي ديما الفا ln دو اكس. راه تقدر تكون الفا ln دو اكس، تقدر تكون الفا ln دو موان اكس. مي غنسالي التمرين غندير فيها رابيل ما فيها باس. الوغ هنا عندنا الفا. شحال كيسوى الفا هنايا؟ المشكل الوحيد فين كاين هو ملي يكون الفا الي بير. هنا نبغيك ترد البال عافاك. كومون الي الفا بير او بيان ان بير؟ الي بير. مي يكون الفا بير هنا خصك تشوف هاد اكس كومون الي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. وباش نعرفو استاذ بوزيتيف ولا نيجاتيف سي سامبل. كنمشي نشوفو هاد اكس فين طونفير. واش اكس طونفير بليس انفيني ولا انفيني؟ الا كان الفا بير و اكس نيجاتيف كناخدو الفا ln دو موان اكس. صافي سي بون. الوغ شحال غيساوي هاد العجب كله؟ سي لا ليميت اكس طون فيغ موان لانفيني دو كوا نهبطو الفا. مي هنا غنديرو موان اكس وقلنا نفرقو هاد الجوج كيما قلنا قبيله x plus 1 حيت هذا كيساوي 0 ln de 1 moins 3 sur x carré sur x plus 1. ردو البال الله يرضي عليكم. هاد لو ميشون هاد ناقص. اش لاحظتي دابا هنا؟ ولا عندنا دوغري دو بي اصغر او يساوي دوغري دو سي. هادشي اش نقدر نديرو ا سور سي ايكال ا سور بي فوا بي سور سي. واضح مزيان؟ طبقوا لي عافاك. لا ليميت x tend vers moins l'infini 2 fois ln de moins x sur moins x fois moins x sur x plus 1 plus ln de هادشي غيبقى يتكسب لان غيكون غيساوي 0 sur x plus 1. واضح؟ شكون هو بي في التمرين؟ هو هذا a sur c هي a sur b fois b sur c. دونك شحال غيساوي هذا؟ غيساوي 0. هذا غيساوي لنا ناقص 1. هذا غيساوي 0.
داكوغ هي شحال كلشي غيساوي لنا صفر نديرو كار دونك هنا لا ليميت x tend vers moins l'infini de ln de moins x sur moins x. هنا خص ولا بدا نديرو شونجمون د فاريابل. علاش غنديرو شونجمون د فاريابل؟ راه واش حنا عندنا داخل ln موان لانفيني بليس لانفيني، الا كان داخل الغومبلاسمون داخل ln راه ماشي هو هذا كنديرو شونجمون د فاريابل. الوغ سي اون غومبلاس موان لانفيني تولي بليس لانفيني. دونك ليميت تي طون فيغ او طون فيغ داكشي اللي عطاك داخل ln. الوغ عوضنا موان لانفيني داخل ln هي بليس لانفيني، دونك سي بليس لانفيني ln ديال تي سور تي. هذه سميناها تي وهذه سميناها تي. الوغ هنا ولا بدا كدير شونجمون د فاريابل. امتى خصك ولا بدا دير شونجمون د فاريابل؟ الا كان اللي كاين هنا الغومبلاسمون ديال هذا داخل ماشي هو هنا. مثلا كانت عندي على 10 هنا عطاتني 4 دونك شونجمون د فاريابل هذا مثال. دونك ايكال شحال؟ 0. دونك لا ليميت تي اكس طون فيغ موان لانفيني moins x sur x plus 1 هي limite x tend vers moins l'infini de moins x sur x c'est moins 1 ou limite x tend vers moins l'infini ln de 1 moins 3 sur x carré c'est ln de 1 c'est 0. Alors j'espère انكم تكونوا استفدتوا. نديرو ريزومي هنايا. اذا كانت هنا سي دوغري دو بي inférieur égal à degré de c والتمرين عندنا a sur c كنديرو لي a sur b fois b sur c. واضح؟ هذا الان هو 0 وهذا الليميت العادي. الوغ هنا سي دوغري دو بي بلو غران ستريكتومون دوغري دو سي. هنا كنديرو لا كوريكسيون. شنو هي لا كوريكسيون سيل فو بلي؟ هذه لا كوريكسيون راه هي هذه كنمشي نديرو فاكتوريز بار البلو دوغري بوي الان دو ا فوا بي بلو هذه بلو هذه. نتمنى تكونوا استفدتوا. وبقات عندنا لو تروك ديال الفا اللي قلنا قبيله ما فيها باس هي نذكركم بها. عندنا ln x على بيسونس الفا. هذه كنشوفوا على حسب الفا واش الفا بير او بيان الفا امبير اذا نومبر امبير. كان الفا بير عندنا جوج حالات. هنا كنمشي نشوف اكس واش اكس موجب ولا اكس سالب. كان اكس موجب سي الفا ln دو اكس. كان سالب الفا ln دو موان اكس. هنا امبير ما كنديرو حتى شي ما كاين حتى شي حاجه هنايا تولي الفا ln دو اكس مكاينش مشكل. جيسبر تكونوا استفدتوا مزيان. والفيديو القادم ان شاء الله نتكلموا على الا كان 0 بلس لا كاين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.